هاي يا بنات، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. معاكم مريم من مصر، ودي قناتي واسمها يوميات مرمر كندا. يلا النهارده معانا نشوف فيديو جديد ايه. يا رب يعجبكم. لو عجبتكم قناتي لايك واشتراك في القناه. باي باي. ازيكم يا اصحابي؟ رجعت لكم بفيديو جديد، والفيديو بتاعي النهارده هو كارثه. عندي الغساله مش شغاله خالص. لا، مش غساله واحده، لا الاتنين مش شغالين. وطبعا اللي مش عارف ان كندا هنا مفيش فيها زي مصر وزي الدول العربيه ان بيبقى فيه منشر او الكلام دوت ان انت تقدري تنشري عليه، لان كندا من البلاد اللي هي دايما بيبقى فيها تلج، فما بينفعش طبعا انك تنشري بره والكلام دوت. اول حاجه هبتدي معاكم بيها بالفيديو هو تعالوا تعرفوا على اوضه الغسيل بتاعتي عامله ازاي. اول حاجه ده الباب. بصوا الغساله هنا بيبقى ليها اوضه لوحدها، بصوا زي ما شايفين كده النظام عامل ازاي. ودي الغساله الاولى، دي الغساله اللي انا بغسل فيها الهدوم، طبعا مش شغاله. بصوا الزراير عندي اول ما بتدوسي عليها بتشتغل، وبعدين تيجي عند مرحلة العصر او مرحلة ان هي تخلي الهدوم تبقى مثلا عايزة تعصريها كويس، دي مش بتشتغل عندي، دي بتيجي عند العصر وتقف. فمش عارفة بصراحة جرالها ايه، هي بقى لها اسبوع مش شغالة معايا. وعايزة اقول لكم انا عندي الاوضة جوه مليانة غسيل، فحددنا ميعاد مع الصيانة، لازم تحددي معاهم ميعاد عشان يجوا يصلحوا لك الغساله وكده. كل حاجه هنا بالمواعيد. ودي نوعها سامسونج. بصوا من ورا هنا ده الخرطوم اللي الصرف بتاع المايه، يعني بينزل المايه لما تيجي تشطف الغسيل وتعصر الغسيل، دي المايه اللي بتنزل من هناك. ودي بقى المجفف، والمجفف دوت لازم يكون مع اي غساله. ليه بقى؟ لان في كندا هنا دايما الجو فيه تلج، فعمر ما هيطلع الشمس، مفيش زي مصر وزي الدول العربيه بيبقى دايما الشمس بتطلع وكده. بصوا دوت المجفف اللي انا بقول لكم عليه ده، بتحطي فيه بعد ما بتعملي مرحله الغسيل والعصر في الغساله، دي بتدخلي فيها الغسيل بتاعك وبتشغليه على درجه معينه. شوفي انت يبقى مثلا يعطيكي التايم بدرجه معينه انت عايزاها، ربع ساعه، نص ساعه، على حسب ما انت حاطه كميه الغسيل، وبتدخلي فيها الغسيل. بصوا ده اول زرار، وده اللي بدوس عليه. بصوا بيديني علامه قفل كده، مش راضيه تشتغل خالص. فانا برضو مش عارفه المشكله في ايه. عايزه اقول لكم حاجه تضايق جدا، ان انت تبقي مش عارفه تعملي حاجه. وهنا عشان تروحي تغسلي غسيل بره في اي مغسله غالي جدا. او بصوا دوت دي اللي بتدخلي الحراره، دي ممنوع. بصوا ممنوع، الاوضه دي دايما مقفوله، ممنوع ان انا ادخل اي طفل هنا. لو الطفل لعب في حاجه زي كده ممكن بعد الشر يسبب في كارثه كبيره، لانها بتدخل غاز. فدوت الفيديو بتاعي النهارده، وبصراحه مش عارفه اعمل ايه، متضايقه جدا. وخلاص يعني بتوع الصيانه قربوا يجوا، ويا رب تبقى المشكله بسيطه، ما يبقاش حاجه كبيره يعني. وعايزه اقول لكم ان الجو هنا دايما بيبقى تلج، مفيش حد خالص مفيش زي مثلا مصر انك بتنشري او تحطي مشمع او تحطي ستاره والحاجات دي. لا، دايما الجو هنا تلج جدا، ما ينفعش بس الناس بتمشي اصلا تتجمد ما ينفعش اطلع اي حاجه. انا عايزه اقول لكم مره عملت ايه. مره طلعت بره، عندي جنينه بره، طلعت بس فيها ايه تيشيرت، كان الجو فيه شمس بسيطه خالص طالعه كده بسيطه. جيت ادخل، بصوا جايبه التيشيرت من بره قطعه تلج كده يعني متلج بطريقه فظيعه. فهنا الجو ما بيساعدش ان انت تعملي اي حاجه خالص. كده خلاص انا خلصت معاكم الفيديو، ودي كده قلت الغسيل، ويا رب الغساله تتصلح، ادعولي. يا رب يكون الفيديو مفيد، وان شاء الله اول ما الغساله تتصلح برضه هعمل لكم فيديو واقول لكم المشكله كانت في ايه بالظبط. واشوفكم في فيديو جديد. باي باي.